اليوم سخفت على غراتان تاع روز بصدر دجاج بالفرماج و sauce béchamel. ايا قلنا نطيبوه كيف كيف البنات. عندي روز بسمتي هذا، عندي البصله هذه البنات راح نقشرها نغسلها ونرحيها في l'hachoir bien ونجيكم. هنا تشوفوا بعد ما رحيت البصله تاعي عندي مغرف تاع الزبدة، هكا بركة حوالي زوج مغارف ولا ثلاثة تاع بصل. puisque كيما تشوفوا الطاوه تاعي راهي صغيرة البنات، تهز حوالي كاس روز بركة. هذا البصل حنخليه تاني نهز منه quantité نقلي بها الدجاج تاعي، والباقي نخبيه في الثلاجة normal غدوه نطيب به عادي. انا الروز تاعي البنات راح نحي منه كاس، نشلو bien deux fois ولا trois fois. تشوفوا شوية زروديه غير عجل بنا برك، زوج فصوص تاع توم كنت ربيتها. هنا القرفه عود ما عنديش، اذا عندكم حطوا عود صغير، اذا ما كانش عندي هكا مرحيه juste رشه فقط على الذوق. عندي مغرف صغيرة تاع تابلو كروية مرحيين، ندير رشه تاع فلفل اكحل، رشه تاع زنجبيل، رشه تاع كركم، نملحو بلا ما ننساو، عينكم ميزانكم. شوية بركة من الزيت حوالي مغرف، puisque رانا درنا الزبدة. نهزوها طول، نحطو البرمة تتقلى على نار هادية مليح مليح مليح. وما بين رحت غسلت الكاس الروز ونجي نحطو. كما تشوفوا البنات غسلوه زوج ولا ثلاث خطرات. شوفوا غسلته بالبيان. هنا نحطو يتقلى مع البصله والتوابل. هنا بعد ما تقلى بالبيان عندي الماء يكون يتغالى كما تشوفوا، كاس روز عليه زوج كيسان ماء. هنا نغطيو عليها ونخليوها على نار قليله طيب، ونروحوا للمرحلة الثانية. هنا عندي كما تشوفوا الدجاج اللي قصيته، البصله، التوابل نفس اللي حطيتهم في الروز حطيتهم هنا، فص ثوم كبير كنت ربيته، وهذه هي نحط كلش يتقلى بالبيان. هنا عندي نص مغرف صغيرة تاع طماطم، وكيف كيف تاع هريسه اللي خدمتها معكم في القناة، ولا حطوا الهريسه اللي تباعوا صاي. على حبه بسم الله ما شاء الله، وهذيك الريحة البنينه ما نحكي لكمش، تاكلوا حتى وحده هكا. Déjà مكلاو منه كيما تشوفوا. انا قسم مش هذا كله، كانت هكا ال quantité. الدجاج تاعي راه طاب aussi. انا غير نستنى تجيني la yaourt nature البنات، نحتاج باطا حنفرغها فوق الدجاج تاعي. تحبوا ايورت، تحبوا ديروا fromage crémé، هذاك moi l'essentiel مش تحبوا. انا هنا حندير باطا yaourt nature فوق الدجاج. هنا حندير في ال moule تاع القزاز هذا، درت طبقه خفيفة تاع sauce béchamel. حنفرغ الروز تاعي. هنا ما لقاوليش nature ولا جابوا لي هذا suisse تاع les bébés. هنا ما لقيتش petit suisse، لقيت هذا جبن طازج طبيعي تاع les bébés هذا وصاي. هذا aussi بنين يهبل. حنفرغو فوق الدجاج ونجيكم. هاني فرغتو يا دلالي على ديك الريحة ديك البنه، ما نحكي لكمش. هاي نحطو الطبقة هذه فوق الروز ça y est. دوكا طبقه sauce béchamel. هنا اذا عندكم fromage râpé ديروا طبقه من الفوق وذوقوا هذيك البنه. انا ما كانش l'essentiel، عندي ثلاثة حبات، حبه درتها في sauce béchamel وزوج درتهم في الروز. ايا دوكا ندخلوها للكوشه، شالوا عليها من فوق ونرجع لكم. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فنان، فنان بالمعنى الحرفي. والفنان بيقدم ايه؟ فن. اللي انا بقدمه ده حاجة كده احلى من الفن، حاجة كده جامدة جمودة. تسلم ايدي وتسلم صوابعي الذهبية اللي طلعت الابداع ده. ايه ده؟ ايه الابداع ده؟ ايه الجمدان ده؟ ربنا يخليني لنفسي والله. والله.